مبدئيا كده نبص على التوصيلات كده الصح بتاعها اهو. ده السخن، ده البارد. الصرف لازم يكون مرفوع بالطريقة دي عشان لو نزل على الأرض مش هتشتغل، هتصرف ميتها على طول ومش هتشتغل، مش هتملى مية من الآخر يعني. هنبص على الغسالة من جوه. الغسالة فيها فلترين للوبرة، ده واحد وده واحد. تمام. الفلتر ده بتتك عليه كده اهو، وبتفتحيه بالطريقة دي كده، تلاقي الوبرة تحت هنا، بتنضفيها وترجعي تقفليه تاني اهو. لازم تسمعي التكة بتاعته كده، وبتحطيه من تحت كده الأول، بعد كده تتك عليه من فوق اهو. هنا بتحط المسحوق، هنا بتحط المعطر أو الدوني. تمام كده. من جوه بنقفل الباب بالراحة عشان الباب دوت مش اوتوماتيك، الباب ده بيتقفل لو سبتها يترزع، ولو اترزع ممكن يتكسر. بنفتح الباور من هنا، وبنختار البرنامج بتاعك من الزراير دي دول 9 برامج. الغسيل الرقمي ده اللي هو الغسيل العادي بتاعنا. الغسيل السريع اللي هو حاجات الخروج اللي مش متوسخة وعايزة تغسلها بسرعة. نظافة قصوى دي الحاجات اللي متبقعة قوي وعايزة تزودها عليها الدورة شوية. بطانية دي اللي هي مش بطانية، لان دي ما بتستحملش بطانية، دي كبرتاية او ملاية او حاجات اللي هي الحاجات الخفيفة دي. انما بطانية هتبقى تقيلة عليها قوي، وممكن تكسر لك المروحة، البكر اللي في المروحة ده، والمساعدين برضو هتبوظ بالبطانية. الجنس طبعا معروف. ملابس رقيقة، الحاجات اللي هي مش مستحملة وعايزة حاجات يعني شغل خفيف كده، مش شغل جامد عليها. النقع ده اللي هو برنامج كامل، بس بينقع قبل ما بيعمل البرنامج بتاعه، يعني بيشتغل غسيل شطف عصر، بس قبل الغسيل والشطف والعصر ده بينقع الأول. حفظ المياه ده اللي هو عايزة تغسلي دورتين على مية واحدة، يعني مش هتصرف المية وتغسلي في المية كذا مرة. تنظيف الحوض دي دورة التنظيف اللي بتعملها كل شهر أو 2. بتحط نص ازازة خل في الحلة، وتتك على الزرار ده، بعدين بتتك على الستارت. طبعا انا بعد ما بختار البرنامج بتاعي واتكيت على الستارت، هي بتظبط نفسها وبتظبط ميتها وكل حاجة، وبنشتغل على طول. بس في تعديلات في البرنامج لو عايزة تعدليها قبل ما بتتك على الستارت. عندك مثلا الزرار ده بتاع المية، هي كده بتقولك هتسحب مية باردة بس اهي كده، هتسحب مية هواء نفاذ ديت الغسيل بالبخار، ده تسحب سخن وبارد مع بعض. عندك الزرار ده بتاع الووتر لايف اللي هو مستوى المية في الحلة. طبعا الأحسن إنك تسيب الغسالة تظبط هي المستوى بتاعها. الزرار ده تحكم في مرحلة الغسيل، في وقت الغسيل، وده تحكم في عدد الشطفات، شطفة أو 2 أو 3 أو 4. ده تحكم في العصر، في مستوى العصر، وده تحكم زي ما قلت في ربع ساعة مثلا أو أكتر وقت الغسيل. عندك الزرار ده بتاع تأجيل الوقت، لو انت مثلا عندك المية قطع دلوقتي وعايزة تغسلي بعد فترة محددة، مثلا بعد 2 أو 3 4 5 6، بتحط هدومك وكل حاجة وتتك على الستارت، هتبتدي تعد ال6 ساعات اللي أنا حددتهم دولت، وتشتغل تلقائي بعدهم على طول. وبكده يكون ده البروجرامز بتاع الغسالة. وكده لو في أي حاجة تكتبولي في التعليقات.